صباح النور، صباح الورد والياسمين، صباح الحب والسعادة. المهم اليوم أنا فرحانة حيت خالقة السعادة لراسي. ماشي بالضروري أن يجي شي حد ويخلق لك السعادة، ممكن تخلقي السعادة لراسك براسك. يلاه دازت لانيفرسير ديالي دابا شي 5 ايام، وفكرت انني نشري كادو لراسي. المهم جيت دابا عند تهايبي، كنت باغا ناخذ براسلي. المهم جيت لقيت عنده واحد الموديل عجبني، هو اللي غادي ناخذه اليوم ان شاء الله. المهم هاد تهايبي حنا كنتقداو من عنده تقريبا العائله كامله. المهم عنده كاع الموديلات اللي كتبغي وموديلات جداد. المهم داكشي زوين، عنده كيحمق وكيتعامل وكيتصايب في الثمن. كما قلت لكم انا عجبني واحد البراسلي، جيت دابا باش ناخذه. ومهم كما كتشوفوا انا غنوريكم واحد الموديلات هكا خفاف، تشوفوهم وهانتوما معايا. المهم البنات بالنسبه للذهب دابا راه الثمن ديالو طالع. كما كنعرفوا فيما كيكون الدولار طايح الذهب تيطلع، وبالنسبه للبيع راه طايح مره. يعني الا بغيتي تبيعي شي حاجه او لا بغيتي تبدليها، يعني كتخسري فيها تقريبا النص بالنص. يعني ما ديك الفكره ديال انك تخبي الفلوس في الذهب وهذا صراحه ما بقاتش واكله دابا حاليا، ما واكلاش. المهم حنا دابا غير كنتشهاو هكا شي حاجه وكنبغيو نديرو موديلات هكا زويونين ديال الذهب وصافي كناخذوه وصافي. مي باش ديك الفكره باش تخبي فيه فلوسك ما صالحاش. المهم اللي بغيت نقول لكم انه ماشي بالضروري انك تخلقي السعاده يعني تسني شي حد يخلق لك السعاده. ممكن تخلقي السعاده لراسك براسك، وماشي بالضروري انك تشري الذهب باش تكوني فرحانه. ممكن تشري بلاكيور، ممكن تشري النقره. دابا راه ولا البلاكيور كيف حاله كيف حال الذهب، يعني تحلفي عليه تقولي راه ذهب. وانا براسي شحال مره كنكون هكا مقلقه ولا المهم ما عجبنيش الحال ولا هذا، كنقدر نمشي عند مول الماكياج نشري على الماكياج وهذا وكنشط. يعني ممكن تخلقي السعاده لراسك. بالنسبه للموديلات عنده موديلات زوينين. المهم هانتوما معايا ما تمشيو فين. هذا هو الموديل اللي خديت، هو براسلي واحد ولكن كيبان بحال اللي دايره جوج ديال البراسليات. المهم هذا هو الشكل اللي خديت. يعطيك الصحه. وكان هذا هو البراسلي اللي خديت لراسي، يعني الكادو اللي شريت لراسي. المهم باقي غنشارك معكم لي كادو اللي جاوني في لانيفرسير ديالي. دابا غنمشي نشري كادو لبنت خويا حتى هي عندها لانيفرسير ديالي في نفس السيمانه. ودابا جيت عند يونس اش ام، اللي كنت ديجا شاركت معكم واحد لا فيديو ديالو كيبيع ستيكان بزاطام لي شال لي فولاغ سماطي، المهم اي حاجه كتحتاجوها. كاين اليوم لانيفرسير ديال بنت خويا، جيت خديت ليها هاد البسطام ديال لوي فيتون كما كتشوفوا فيه البلاصه ديال لي كارت بلاصه الفلوس. المهم موديل زويون وديال البنيتات، هي اصلا كتحمق على هادشي ديال البزاطم هذا. المهم خديت لها هذا الموديل، واللي زاد عجبني فيه هو هاد البواطه. يعني المهم ملي كتاخديها ككادو يعني شي حاجه اللي همويه، وهادشي اللي كاين. I remember yesterday, but those days when I come back, we went out at night and day, we enjoyed our life. I remember in your car, looking so until we were tired. Baby, you're my lullaby, you're my daylight. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days. I miss you, I miss you, I miss those days, I miss those days. كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم معايا نورة، جات عندي من تمارة. شعري دايرو كتجبدي كنوريهم شعرك ما فهمتش. يلا المهم اليوم راه معايا نورة، تبقى معايا واحد 2 جوغ.
المهم هاد توجور كامله غندوزو غير فلوغات. والله الا مشيتي يا درت شويه تخلعات. يا نهار. المهم ها نتوما معانا غنخرجوا نفوجوا واحد شويه. المهم دابا ملي زادونا السوايع حنا خرجنا دابا للبحر ديال المهديه غنضربوا واحد الدويره هنا ونرجعوا للدار وهانتوما معانا. كوكوليرا ما كنخنزره ما حاملاكش كرهتيني. عصبتيني سيدي راه مابقاتش حاملاني كتشوفني كنفلوغي كتعايرني. دابا انتي اش كديري؟ بليتيني ياكي. واش شتي عرفتي الجو واعر اليوم. والله الا كانوا سادين انا كانوا معديين علينا. هاهي السعيده اليوم ما ندخلوش حتى ل 11 قلقصم. 11 قطم. 11 قسم عاد ندخلوا. على ما داروا فينا. ما دخلت 11 قزم. مريم اش قاعده ديري هنا؟ راه 11 اقسم هادي. شحال الساعه؟ 11 قل 5 دقائق. وانا علاش الشيطان يلا بشوف حال. يلا بشوف حال. وانا علاش الشيطان يشدوا لي البوليس ما عندنا حتى باش. يلا مريم شوف حال. يلا مريم مريم راه اليوم تمشي في كوميساريه. الله يرحم باك. رجعوا لها مريم عادي بقى 3 دقائق تكمل 3 دقائق ونمشي صافي. يلا مريم شوف. عرفتي اليوم الجو زوين في المهديه. المهم كاينين الناس الصراحه ما سخيناش نمشيو ندخلوا ولكن دابا صافي وصل الوقت خصنا نمشيو للدار. باقي وي راني جايه باقيين ما هذا نمشيو نطيبوا العشاء. خارجين تندوروا عاد نمشيو نطيبوا العشاء. المهم حنا كنا درنا كسكروط معطلين هذاك الشيء علاش صافي قلنا زعما نخرجوا نضربوا دويره على ما توصل ل 11 ودابا غادي نرجعوا للدار نطيبوا العشاء وهانتوما معانا. صراحه واخا ما سخيناش بهذا الجو ديال البحر يا سلام. دابا البنات حنا جينا للدار. دابا غنطيبوا العشاء. كما كتشوفوا انا دابا كنشحر الكالامار وغادي نشحر الكروفيت بوحديتو. هنا عندي لي باط مقرونيه لقيت ماما سلقات هذه وخلاتها تتسقطر. صافي دابا انا غادي نبدا نصايب. المهم دابا غادي ندير كغاطان درت فيها الكالامار والكروفيت. دابا انا كنوجد لاصوص بيشاميل وصوص طوماط. صافي بقى لي غير نخلط هذا الشيء باش هاد لي فخوي الماغ يدخلوا لداخل. وندير لاصوص طوماط وغندير بيشاميل وباقي ليا الفرماج احمر. موتزاريلا سمحوا لي ندير الموتزاريلا نجبدها من الثلاجه. صافي دابا انا هنايا درت لاصوص طوماط خلطت كلشي ميلونجيتو مزيان. دابا غادي عندي هنايا لاصوص بيشاميل درت عليها فرماج موتزاريلا غنخلطها صافي وغادي نخويها دابا في المول. صافي دابا غادي نخوي بيشاميل في بقى لي دابا غير موتزاريلا غادي نديرها من الفوق صافي وندخلها للفران. المهم دابا الكاطا وجد درت عمرتها كامله بالموتزاريلا. دابا غندخلها للفران وانتم معايا. ودابا سال الفيديو ديال اليوم. تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في راسكم بسلامه.
those days when I come back, we went out at night and day. We enjoyed the life. I remember in your car, looking so until we were tired, baby.